وين حمودي؟ حمودي مو هنا. حبيبي دوخ. يعني اقول لك اليوم شطونا دروس؟ حتى نسوان طونا. شلون يعني طوكم نسوان؟ مدير مو ابنه مسجون، فطلع اليوم طلع افراج فطانا نسوان. يعني ما انطونا دروس؟ لا يا دروس، اليوم بدأت نم الانجليزي. لك لابسه قصير شك شك. لا تكمل. حفاظا على المجتمع والبيئة. حفاظا على المجتمع. ابشرك. بشرني. المدير. ايش بيه المدير؟ اعطى قرار للغايبين. عذرهم وياهم؟ لا. حسب انه اجازه؟ لا. باكر ينطونا النسوان مالتنا؟ لا. هذا ايش قال؟ الغايب كلها راسبه بالدروس. ماشي.